اهلين وسهلين الناس الكل، مرحبا بكم في فيديو جديدة. ان شاء الله تكونوا بخير الناس الكل وفي صحة جيدة. اليوم جيت باش نحكي لكم على comment retrouver un équilibre financier et surtout comment sortir du découvert et comment l'éviter. découvert اللي هو الهوش بلغتنا العامية. وقت اللي نحكي على équilibre financier، l'équilibre financier شنو هو؟ اذا كنت تفكروا في الجيستيون دو بودجي، عندنا اون كولون اللي هي لي ريفوني نتاعنا اللي هما ينجم يكونوا سالير ولا اوتر ريفوني، وعندنا لي ديبونس نتاعنا اللي هما احنا نصنفوهم دو مانيير جينيرال dépenses variables ou dépenses fixes. Un équilibre financier, c'est que المصاريف نتاعك تكون أقل وإلا قد ومينيموم قد المداخيل نتاعك، يعني تصرف قد ما تدخل ولا أقل من اللي تدخل. اليوم الفيديو نتاعي بالنسبة باش تكون بالنسبة للعباد اللي هما ما عندهمش الكيليبر فينانسي نتاعهم، ولا هما يكونوا في ديكوفير. يعني شنو معناتها؟ معناتها إنه هما يصرفوا أكثر من اللي يدخلوا، والا انه هما مثلا يسو بيرميت دونتري في الديكوفير. جيتكم بنصائح كيفاش تنجموا vous retrouver l'équilibre financier نتاعكم. النصيحه الاولى اللي نجم نعطيها لكم اللي هما انكم ترزقوا ديما الكونت بانكير نتاعكم. نعم، معناتها الكونت بانكير نتاعكم تحاولوا انكم كلكو في الجمعه كل مره تنجموا تدخلوا مره مرتين باش تشوفوا اول حاجه شنو دخل لكم وشنو خرج لكم. هكاك عندكم اون فيزيون جلوبال بارابور للموفمون في الكونت بانكير نتاعكم. وزادت تنجموا اذا كان فما غلط بالنسبه للبنك، واللي اذا كان فما مثلا بروبليم بالنسبه للكارت بانكير، تنجموا تفيقوا بيهم وتنجموا فو لي ريكلامي رابيدمون. نعطيكم اكزامبل، نجموا مثلا تصير لكم بيراتاج الكارت بانكير نتاعكم وعباد تعمل لكم اشا عليهم. اذا كان انتم ما تفيقوش بيهم رابيدمون فو بوفي با اتر رومبورسي. هذه حاجه اخرى، انه البنك تنجم تعمل ايرور، تعمل انكاسمون مرتين تاع شيك مثلا، ولا تعمل بريليفمون تاع حاجات ولا دي فري اللي هما ما همش صحاح. يعني اني ننصحكم انكم انتوما تدخلوا للكونت بانكير نتاعكم وتشوفوا لي زوبيراسيون اللي فيه وتعرفوا شنو فيه. داكودو، وتحاولوا خاطر اني نعرف كونت اوني دون لا سيتوياسيون في كوني با دون ان ايكيليبر فينانسيي، نسي او ماكسيموم ما عادش نغزولو الكونت بانكير ونحاولوا اون ليفيت او ماكسيموم. اور كو نو يفو با، ما يلزمكمش تسيبوا الماء على البطيخ. راهو بالحق على خاطر راهو ميم سي فو فيت لو مور، راهو لو بروبليم يلي لا. راهو المشكله ماهيش باش تتنحى اذا كان انت ما دخلتش الكونت بانكير، او كونترير راهي ال سامبير. لازمك تدخل وتشوف وعندك كونسيونس انه عندك مشكله في الكونت بانكير نتاعك، et il faut trouver la solution للمشكله هذيك. داكودو، النصيحه الاولى انه نغزو ديما الكونت بانكير نتاعنا ونحاولوا انه احنا عندنا فيزيون شنو داخلنا وشنو خارج لنا، وهكا عندنا اون ميتريز تري بيان نوتر كونت. النصيحه الثانيه اللي نجم نعطيها لكم بارابور لا كارت بانكير. بارابور لا كارت بانكير، اول حاجه انكم تنجموا تعملوا ان بلافون. انتوما تعرفوا شنو عندكم مداخيل شنو عندكم مصاريف، تحاول انك انت عندك تعمل البودجي نتاعك وتقول للبنكاج نتاعك حطي البلافون على الكارتة على طون دو بودجي. تعرف روحك اذا كان الكارتة نتاعك ما مشاتلكش سيكو انت رد بالك راك تو اتان ton plafond de budget. معناتها هذاك ça te donne un premier signal d'alarme انك انت راهو البودجي نتاعك وصلت له. رد بالك في لي ديبونس نتاعك الجايه في الشهر. حاجة أخرى نجم نعطيها لكم بارابور الكارتة، n'autorisez pas le découvert. essayez de mettre في الكارتة نتاعكم non autorisation à découvert، على خاطر راهو وقت اللي نبداو في السيركل نتاع لي زاشا ولا حاجة ونعرفوا واحنا احنا في الديكوفير نقولوا برا هي خلات نكملوا. اوركو كي يبدا عندك ان بلوكاج بارابور الكارتة à découvert ça marche pas، هذاك تخليك انك انت ما تدخلش في الديكوفير والكارتة نتاعك ما تمشيش. به هذا نصيحة بالنسبة للكارت بانكير. تقول لي انت اونتر غيومي بالنسبة للكارتة دي، تقول لي وي مي اني ذيك مثلا نجم نكون حاجة مستحقتها وسا بلوك. Si ça te bloque, essayez d'avoir à côté un autre moyen de paiement. Un chèque, نقولوا احنا مثلا حاجة لازمك باش تشريها وكمان وصلت للبودجي نتاعك. un autre moyen de paiement, soit en espèces وإلا en chèque. هكاك vous serez pas bloqué إذا كان حاجة بالحق لازمتنا. باهي، le point الثالث نحب نقول لكم عليه، vous prenez vos dépenses fixes et variables et vous essayez de voir les sources اللي نتوما تنجموا vous les minimiser. معناتها تنقصوا فيها. تشوفوا
تشوف لي ديبونس فيكس نتاعك نورمالمون هما واضحين، ولي ديبونس فاريابل. مثلا في لي ديبونس فيكس تعرف مثلا ان عندك الويي نورمالمون تنجمش تبدل فيه كروند شوز. تعرف مثلا اذا كان عندك انت منسواليتي دو كريدي تنجم مثلا وترجع فيها للبنك بارابور للريزيدونس برينسيبال نتاعك، تنجم تنيغوسي افيك لا بانك مثلا انك انت رينيغوسي باردون لو تو والا تنقص في المنسواليتي، ولا en fait tu peux trouver une solution par rapport à ça. Et si tu peux pas, tu regardes d'autres sources. مثلا تشوف les dépenses نتاع l'assurance. تقول مثلا اني l'assurance auto مثلا هذه عندي برشا معاها، نكلمهم نقول لهم تيان عندي برشا معاكم وما عملتش اكسيدون، اسكو vous pouvez معناتها ايفالوي المنسواليتي نتاع l'assurance. هكاك عندك ان بودجي تنقصوا من l'assurance. تنجم باغ اكزومبل لابونمون سال دو سبور، نقولوا احنا عندك 50 اورو وانت تابا تون اكيليبر فينانسيي، تحاول انك انت مثلا تقول سي با غراف بوندون كيلكو موا نجم نحي لابونمون دو سال دو سبور، واكوتي نجم مثلا سافا با دير توقف في السبور، اكوتي نجم نخرج نعمل كورس ابي، نجم نعمل نشري دي زالتير وتابي ونعمل سبور نتاعي في الدار. وراني جو دون دي سورس. سي انت بالنسبه ليك حتى اذا كان ما عندكش ليكيليبر فينانسيي اي سي بريمورديال السبور وسال دو سبور بالنسبه ليك، خليها. يفو با كو سو سوا دون لا فرستراسيون. داكوغ moi je vous donne des idées وبعديك انت والسيتواسيون بيرسونيل نتاعك. تنجم زاد البيدجي نتاع الماكله، تنجم معناتها تحاول انك انت ناهم لي بوين اللي انت تنجم تقتصد فيهم بارابور البيدجي نتاع الماكله، بارابور البيدجي نتاع الخارجه. Je me trouve, par exemple, pendant quelques mois, je ne vais pas sortir pour objectif que j'atteins mon équilibre financier. Et avec الوعي التام بالحاجة هذيك، يعني à côté ما تكونوش فرستري على خاطر ما عندكمش فلوس باش تخرجوا. قول نو أني على خاطر عندي objectif، حد كان مخرجش سي با غراف، ماهوش باش يبدل مني ولا باش ينقص مني حاجة. فهمتوني؟ يعني البوان الثالث هو دو مينيميزي لي ديبونس نتاعنا. regarder les sources اللي احنا نجمو نقصوا فيهم البودجي. لي بوين اللي هو الرابع فيما يخص الديكوفير. باغ اكزومبل نعطيكم معناتها نقولوا احنا عندنا العباد اللي هما اون ديكوفير، نقولوا مثلا عندك 300 الف ديكوفير 300 دينار ديكوفير، تنجم تعمل ان بلان داكسيون تحاول تحطهم 300 الف هذوكما، خاطر انت ديجا تترافايي سور لي 3 بروميي بوين اللي قلت لك عليهم، وتقول به جو في فير ان ايشلون. نقول مثلا نعطي لواحد اوبجيكتيف 300 الف هذيك دون 6 موا سا سرا استومبي ما عادش موجودين، وهكا ابارتير من 6 موا نبدا ان اكيليبر فينانسي كوريكت ونصرف قد ما ندخل. 300 الف كي تقسم على 6 شهور 50 دينار كل شهر، تشوف روحك منين تنجم تنقص بالعشرة بالخمسة بالحاجه كيف هكاك من لي بودجي نتاعك، وتحاول انك انت تعمل كيما ان بلان دامورتيسمون بارابور للديكوفير هذاك. وهكا معناتها ça te donne un petit challenge كل شهر كل شهر كل شهر، le fait اللي تحققه ça te booste انك انت tu retrouves un équilibre financier. Et vous allez voir vraiment ceux qui l'appliquent, j'aimerais bien qu'ils me font un retour. على خاطر à partir du moment où vous êtes dans un équilibre financier que vous dépensez شنو تدخلوا وما تدخلوش في الجوج، عندكم راهو معناتها une certaine sérénité، تبدا مرتاح نفسيا، ما عندكش الفرستراسيون هذيك نتاع البنك يجي باش يكلمك، ما عندكش فرستراسيون انك انت مثلا الكارت نتاعك ما تمشيش، ما عندكش الفرستراسيون انك انت معناتها tu دون لو روج طول الوقت. و en même temps il faut pas oublier زاد وقت اللي نتوما راهو في الجوج عندكم بوكو دو تاكس اللي هما راهم معناتها تخلصوا غالي الروج هذاك في البنك. داكودو هذا ان بلان داكسيون اللي نجم اني نعطيه لكم بالنسبه للديكوفير، انكم تحطوا دي زيشلون ان بلان داكسيون كي كوريكت، وتكتبوه اذا كان لازم تكتبوه ديما قدامك واضح لوبجيكتيف هذاك. وان فوا كو سي في vous allez voir que vous allez être plus serein ou tranquille, ou vous allez avoir retrouvé un équilibre financier اللي هو très important au quotidien. هذوما لي 4 كونساي اللي اني حبيت نقول لكم عليهم بور ريكابيتولي. اللي هو البروميير انك انت ديما عندك اون فيزيون للكونت بانكير نتاعك، الثاني انك انت تعمل بلافون ونون اوتوريزاسيون دو ديكوفير للكارت بانكير نتاعك، الثالث انك انت tu sais de minimiser au maximum les dépenses fixes et variables sans que ça tombe dans la frustration، والا انك انت معناتها تكون في الكوتي او لا لا مسكين اني ولا سو كومباري aux autres. معناتها فريمون يلزم فيه برشا وعي الكوتي هذاك، خاطر يقول اني عندي دي زوبجيكتيف باش نحققهم، جو مون فو ميم سي يا اون بتيت غالير بور لو مومون. فهمتوني؟ والكوتي الرابع انك انت الديكوفير نتاعك تحاول تعمل له دي زيشلون، وتحاول تعمل ان بلان داكسيون كيفاش باش تنجم توصل له. تنجم حتى مثلا باش توصل له تنجم حتى اذا كنت تعمل لو تري في دارك تشوف شنو عندك حاجات تنجم تبيعهم،
تنجم تزيد à côté تعمل tu regardes en fait si tu peux avoir d'autres revenus complémentaires pour l'atteindre. Tu peux en fait tu peux trouver beaucoup de solutions par rapport انك انت تخرج من الديكوفير et tu retrouves un équilibre financier. هذوما les 4 conseils اللي اني حبيت نقولهم لكم. Mais de point de vue général شنو نحب نقول لكم عيشكم éviter la surconsommation. كيف نشوف يعني dernièrement avec le Black Friday ou les stratégies de marketing, elles sont très puissantes. معناتها نجمو on tombe dans la tentation facilement avec ce qu'on voit dans les réseaux sociaux. قبل ما تشريو حاجة شنو ننصحكم يعني 3 questions posez les. الحاجة الأولى est-ce que الحاجة ديك لازمتنا؟ est-ce que c'est une priorité؟ الحاجة الثالثة est-ce que عندي فلوسها؟ إذا كان عندكم les réponses هذوما الثلاثة les questions que c'est ouvert تنجمو تشريوها. يعني عايشكم ne prenez pas de crédit de consommation pour acheter un téléphone. Ne prenez pas un crédit de consommation باش تشري روبو. فهمتي معناتها هذاك راهو حتى كيف تشريه بعديك تقعد تخلص فيه ça va être un fardeau تندم حتى على النهار اللي شريته فيه بعد معناتها un petit moment. Ça va être juste un plaisir momentané qui est éphémère من بعد فهمتوا. عايشكم soyez dans la pleine conscience de ne pas tomber dans la frustration, dans la surconsommation. مثلا نقولوا اني عندي budget نتاع باش نشري حوايج c'est pas grave si j'ai pas mon équilibre financier ما نشريهمش ولا نمشي نشري حوايج من الفريب والا نحاول كيفاش نشوف مثلا صحابي والا خواتي عندهمش حاجات باش معناتها ما عادش حاجتهم بيهم. فهمتوا معناتها il faut pas que ça soit dans la frustration, il faut que ça soit dans les objectifs. وعلاش j'insiste à l'équilibre financier على خاطر راهو sans avoir cette gestion de budget, sans avoir cet équilibre financier, vous pouvez pas passer dans l'étape suivante اللي هي معناتها تحقق الأهداف نتاعك اللي هي tu investis اللي هي معناتها quels que soient les objectifs نتاعك. Si t'as pas la gestion de ton budget actuellement, tu peux pas passer à l'étape d'après. D'accord. نرجع هونيكية هذا الحل النصيحة global par rapport à la surconsommation, éviter عيشكم surconsommation. والنصيحة الأخرى اللي نحب نقولها لكم إذا أنتم جو كومبرون إنه العيشة صعيبة و سي با إيفيدون في تونس. باغ كونتر عيشكم إذا كان باغ إكزامبل نقولوا إحنا عملت لي ديبونس نتاعك وعملت لي فاريابل نتاعك وراهو ما تنجمش مثلا لي ديبونس نتاعك يفوقوا برشا المداخيل نتاعك وبالله حاولت ما نجمتش تهبط فيهم. راهو سي بوتيتر le moment de se poser vraiment وتقول شنو هو الحل. Il faut pas que je reste dans ce cercle vicieux ندخل ديما في découvert والمصاريف نتاعي اكثر من المداخيل نتاعي. à un certain moment لازمك تقعد بينك وبين روحك وتقول لازمني نلقى حل للسيتواسيون هذه. je peux pas continuer معناتها في السيتواسيون هذه. soit il faut que je trouve معناتها مدخول اخر, soit que je change d'emploi, soit que je passe معناتها نحاول نلقى ندخل في l'entrepreneuriat. معناتها il faut trouver une solution. شنو نحب نقول راهو il faut passer en mode solution وما تقعدوش في السيركل فيسيو هذاك. c'est pas normal que vous restez dans ce cercle vicieux que les dépenses يكونوا أكثر من المداخيل. D'accord. Sur ce نقول لكم إن شاء الله الفيديو عجبتكم ونقول لكم ابيانتو في فيديو جايه اللي باش نحكي فيها على لي بوين اللي هما يلزمهم يكونوا عندكم قبل ما نبداو في الانفستيسمون ايموبيلي. معناتها شنو يلزم ديجا اون مي اون بلاس افون دو باسي à l'investissement en immobilier. نقول لكم ردوا بالكم على رواحكم et à bientôt.